En fait, غير سمعنا بما il a résilié son contrat مع الفرقة ديالو مع سان. حاولنا نتصلوا به، اتصلنا هو اكيد. Donc المحامي ديالو اللي هو même temps l'agent ديالو، ومن بعد الصديق درنا نتصلوا directement بال coach، درنا une conférence téléphonique معاه. En 24 heures بدينا كنقنعوه. هو في الحقيقة قال لك اودي عطوني غير 24 heures، حيت الحالة النفسية ديالو ما كانتش كتسمح لي انه يقدر يهضر في التعاقد مع الفريق الجديد. Donc عاود هضرنا للجديد، on a pris la décision باش c'était شكون نهار الجمعه، باش نهار الاثنين نتلاقاو في باريس مع l'agent ديالو، لانه المشكل الجواز ديالو كان مرفوع، هو لواحد الفيزا شنغن، donc ما قدر ياخذ ال passeport ديالو الا البارح. خدا البارح ال passeport مع الجوج وطلع الطيارة ديال 9 الليل. الوداد راه ديما في بلاصتها، غير elle a eu un passage à vide comme toutes les équipes, comme elle l'a eu par le passé. الدور ديالنا ماشي انه ترجع الوداد الحالة الطبيعية ديالها وتكون ديما هي متصدره في القرعة ولا تكون exemple في الكره ولا في الاندية في المغرب، ولكن انه الى النجاح ديالنا هي انه هذه المرحلة اللي مرت منها الوداد ما تعاودش تتكرر، c'est-à-dire qu'il faut نهيكلو الوداد باش الوداد، c'est pas possible un club de la taille ديال الوداد يدير toujours deux souvent comme ça. ما كانت comme ça، يا رئيس يا coach يا لاعب، الوداد غنية على هذه الاشياء كلهم. Ça, c'est le plus important, c'est réussir cette mission. Ensuite, إن شاء الله, reconstruire le club et revenir vers le titre et le plaisir comme ça. سيشن. ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بيت بريس وتبارطاجيو مع صحابكم.